يلعبون، هسه يجون. كم نونو عندك؟ عندي بنتي الكبيرة ثالث متوسط. ما شاء الله، كبرك ومتزوجه. ثاني كليه وتزوجت. هم كبيره، هم كبيره. اي، 89 مواليدي، 89. ما شاء الله، والله مبينة اصغر، ما شاء الله عليك. ايش قد عندك؟ كم طفل؟ ما قلتي. ثلاثة ثلاثة. خير وبركه، انا خرعتيني، عبالي ستة سبعه. لا، الحمد لله ثلاثة. بنتي كبيرة ثالث متوسط، هسه يمكن اليوم كملت امتحانات، وهي على مودها والله طلعتها. وابني هماتين على حدها، راح هسه ثالث متوسط، وهاي الصغيرة راحت خامس ابتدائي. ما شاء الله، الله يعطيهم الصحة والعافيه، ان شاء الله رب كلهم من الاوائل، تفرحين بيهم وتشوفيهم. شنو الاصعب بالتربيه، الولد لو البنية؟ والله هي مو صعبة، هي متابعة، تقوميهم على أساس الصح والخطأ والحلال والحرام. من علمتيهم هذول ما اكو شيء صعب. يعني مرات اشوف يقولون لا، الولد اصعب. لا، مو صعب، بس الولد يريد حرية أكثر، يعني يريد يطلع، يريد انه اصدقائي يجوي، اطلع، اروح، اجي، ما يريد يعني ذاك التقييد. البنية لا، البنية مكانها تعرف البيت انه. من مع اللي مساواة بالبيت، الولد والبنيه، لو انت ولد وانت بنيه؟ لا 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 لا، الولد والبنية نفس الشيء عندي. اي، ها هي ليش اخلق حساسية بيناتهم؟ عاشت ايدك. اقول لك، ايش سويتي؟ ما سويتي على العيش؟ اشتريتي ملابس؟ خلصتي فلوس الرجال؟ لا؟ والله الحمد لله اخذت، ما قلت ما اخذت، بس قبل هاي الفترة لان كان عندي دوام وانضغطت ثاني، يا معلمه اداوم. اي الحمد لله، فقلت قبل لا تصير امتحانات اخذت، الحمد لله، يعني مضبطه اموري. رتبتيهم كلهم واشتريتي؟ الحمد لله، الحمد لله. يعني يمكن قبل العيد شوية الاسعار تغلى. مو بس تغلى، والازدحامات، واحد ما له خلق. يعني اسواق اليوم شفتي احنا من جينا كلها ساديها، فما لي خلق مثلا هيك وقت اطلع، وامتحانات صادفت مال الوزاري، فقبل هاي الفترة انا اخذت. غير الملابس، شنو حضرتي للعيد؟ والله ما حضرت، لان باكر رايحة لبغداد الاهلي، هناك تمشي التحضيرات. شو نوديك ويانا؟ هناك راح اروح. لا كليجه لا شيء؟ يمهم، يم اهلي اسوي، اي. بيت نظفتي؟ نظفوا. انا ما عندي مثلا تنظيف عيد او هاي، يعني يوم بيومه، على هالاساس ما عندي مثلا تنظيف. والله تنظيف العيد يختلف، يعني يوميا تشيلين البردات، يوميا تسعفين البيت. اي، هو انا يعني هو هذا تنظيفي، مثلا اسعف، اي بردات، يعني الشيء الوسخ اني غاسلته. يعني كلهم كبار، ما حد يوصل. ما عندي، اي، نظامهم نظام، الحمد لله ما. عاشت ايدك. اليوم احنا عندنا مسابقة واكيد راح تفوزي، والله افوزك، افوز اليوم انا كلهم افوزهم، خاف عبالكم، فخلوها هواي. سؤال كلش بسيط، مدينة الفلوجة شنو تلقب؟ شنو؟ ام المساجد طبعا. ألف مبروك، فزتي ويانا بطبق مجاني من وكالة بلبن، ألف عافية. قلبي، مشكوره، اشكر. بيهم، روحي هسه قبل لا تطلعين. حياتي، تسلمين قلبي. بمناسبة العيد حابة تعايدين أحد؟ والله صديقاتي واهلي وابن عمتي طبعا، مدعوم هاي هالفترة بالمستشفى راقد، يا ربي اندعوا له واحنا وياكم، يا رب يقوم بالصحة والسلامة حتى يكون العيد عيدين عندنا. إن شاء الله يقوم بالسلامة يا رب. يا رب عيد خير وبركة علينا وعلى امه محمد وعلى العراقيين بشكل مخصوص يا رب حبيبتي.